بسم الله الرحمن الرحيم. أشكركم اليوم على هذه الاستضافة. بدايتي صراحة في الكرة الطايرة كانت صدفة، بس في الرياضة طبعا بدأت من أيام المدرسة. كنت ألعب كل شيء، ألعاب القوة، قفز العالي، كرة طايرة، كرة سلة، كل شيء. كنت أحب كرة السلة بصراحة. فبعد ما طلعت من المدرسة كنت تعرف أنت المدرسة فيها بطولات وفيها رياضة وكذا، لكن بعد ما تخلص المدرسة تروح الجامعة تقريبا ما فيها النشاط. فكنت أدور على مجال إن أنا أو المجال الرياضي عشان أكمل أنا فيه، أكمل الرياضة اللي طبعا انزرعت داخلي يعني من أيام المدرسة. فتم استدعائي من أحد صديقاتي، قالت لي نادية في مجموعة من السيدات يلعبون كرة سلة ويلعبون ألعاب ثانية، فتعالي جربي شوفي يعني. فأنا طبعا على طول يعني قلت إن شاء الله بروح يعني، لأن أنا في بالي كرة السلة. رحت حضرت لهم. صراحة كانت يعني مجموعة من أول يوم دخلت عندهم رحبوا فيني. حسيت أن المجموعة هاي كعائلة، ما حسيت أن هم بس مجرد فريق يعني. من أول يوم عشقت المكان هذا، حببني فيه. في موقف أذكره بعد قبل هذا اليوم، أنا رحت أحد الأندية عشان أشوف اللعبة هذه يعني أكمل فيها، أدور. قالوا لي في نادي أحد الأندية روحي. لما رحت صراحة من أول يوم ما حسيت بالحب للمكان هذاك، فقلت ما أبغي أروح. لكن سبحان الله هذه المجموعة لما أنا رحت انضميت لها من أول يوم حبيتهم. ليش؟ لأن حسيتهم مثل عائلة. كانت صراحة المجموعة فيها مقامات يعني. كانت معاهم كابتن أمينة ثاني، طبعا معروفة هي. كانت معاهم الله يرحمها الشيخة هدى القاسمي. كانت معاهم الأستاذة مريم الشحي. كانت معاهم الشيخة شمسة المكتوم. كانت معاهم أنا حابة أذكرهم بالاسم صراحة عشان يعني هالناس أثروا فيني من البداية يعني. كانت معاهم كابتن عزة طه الله يرحمها. وكانت معاهم بعد كابتن حنان عطية مدربة، وسامية ميرزا، الأستاذة سامية ميرزا. يعني كانت مجموعة أنت تدخل تحس بالمكان هذا. فأنا دخلت حبيت المكان. ياتني أتذكر اللي يعني أنا حتى كنت رايحة لما جتني كابتن عزة طه قالت لي يلا، أعطتني هاي الكرة، قالت لي نادية خذي الكرة ويلا على الجدار. قلت لها كوتش أنا أبغي ألعب سلة. قالت لي إحنا ما عندنا سلة، إحنا عندنا كرة طايرة. كرة طايرة أنت راح تحبينها. فالحمد لله أخذت الكرة. فطالع الكرة غريبة علي شوية، متعودة على الكرة السلة شوي ثقيلة. فرحت على الجدار وهي كانت معي صراحة من أول يوم، هي كانت معي. فحبيت اللعبة صراحة، حبيت الأجواء اللي هناك. ثاني يوم قالت لي نادية أنت عندك اللي هي المقومات إن تكوني لاعبة. أنا على هذاك الزمان يعني كنت في عمري الصغير كنت طويلة يعني. فقالت لي عندك المقومات، عندك الرغبة، عندك هذا. قلت لها نعم عندي الرغبة. فقالت إن شاء الله نادية أنت بتكونين في يوم من الأيام في منتخب الإمارات. شوف يعني نحن هذا كان الكلام في 2003 يعني. هذاك الزمان ما في اهتمام مثل اليوم في الرياضة، كان كل شيء بدايات فقط. فهي كان عندها رؤية صراحة. أنت لما يكون عندك رؤية يعني هذا يخليك تنجز، يخلي الناس اللي معاك نعم يتطلعون للمستقبل. فقالت لي هاي الكلمة يعني الكلمة لين اليوم مأثرة فيني يعني. قالت لي إن شاء الله أنت بتكوني في يوم من الأيام في المنتخب. قلت لها كابتن شو المنتخب؟ قالت لي تمثيل دولة الإمارات. فطبعا هذا فخر لكل امرأة يعني أن نحن نمثل منتخب الإمارات. فهاي كانت القصة. بديت معاهم، كملت. الوالد رحمة الله عليه من أول الناس اللي دعمني يعني. قال لي نادية أنت لازم تكملين في الرياضة، أنت تحبين الرياضة لازم تكملين وإن شاء الله. طبعا أنا خبرته بهذا الموقف، قال لي إن شاء الله أنت في يوم من الأيام راح تمثلين منتخب الإمارات وأنا راح أكون فخور فيك إن شاء الله. الوالد توفى في 2006 وأنا دخلت المنتخب في 2010. فيعني هو ما شافني وأنا في المنتخب يعني، لكن كان هو عايش معاي في كل لحظة، في كل إنجاز أنا سويته هو كان معاي يعني. كنت أقول يعني الحمد لله أن أنا حققت حلم الوالد أن أنا أمثل المنتخب، والحمد لله مثلت المنتخب.
وكملت مع المجموعة هاي الطيبة لين يومك هذا. صح يمكن في تعرف مع الأيام والظروف الناس، في ناس طلعت، ناس حولت، ناس راحت أندية أخرى، لكن الأساس لما يكون الأساس صح أنت بتحاول تنجز، يعني بتنجز يمكن فوق توقعاتك بتنجز. يعني ما حد كان يتوقع أن هاي المجموعة في يوم من الأيام بتمثل منتخب الإمارات. ليش؟ لأن الأساس كان صح، هذا أهم شيء يعني. نعم، الرياضة يعني فيها تحديات. أنا لما بديت نعم كنت أدرس في الجامعة، وكنت بعد أنا كنت وايد حركية يعني، فكنت حابة إني أشتغل في نفس الوقت. الحمد لله اشتغلت وظفت، وفي نفس الوقت كنت أدرس، في نفس الوقت كنت ألعب، أروح للنادي. تمام. شكل لي تحديات، لكن صراحة أنت من خلال هاي التحديات تتعلم وايد أشياء، أنت تنمي شخصيتك. يعني تعرف الرياضة مو بس رياضة فوز وخسارة وخلاص، لا، الرياضة تبني شخصيتك والله من الصفر، تعطيك كل شيء، تعطيك أشياء أنت ما تتوقعها. يعني تتعلم من الناس اللي حواليك، تاخذ الخبرة منهم، تشوف شو الصح شو الغلط، تتعلم أنت الالتزام، أنت معاك ناس، أنت يعني مش شخص واحد، هذه لعبة جماعية. فأنت لما تكون في مجموعة وايد تتعلم وصراحة، وتتغلب على، هم يساعدونك أنك تتغلب على هاي التحديات. وبالعكس كانت يعني أتذكر كانت الكوتش تقولنا لازم تجيبون درجات عالية عشان تحضرون التمرين. فكنا نحن هذا دافع بعد يعطينا نحن لازم نشد حيلنا، لازم نذاكر، لازم. يمكن أنا كنت في الجامعة بس كانوا بعد في بنات عندنا في المدارس يعني، فكان كل حد نتنافس كنا على الدرجات وعلى التفوق عشان نكون متميزين في الرياضة. كانت تعطينا جملة تقولنا يعني إذا أنت متفوق رياضياً لازم تكون بعد متفوق دراسياً. يعني فالحمد لله يعني تغلبنا على هالأمور. وعندي عائلتي يعني أكبر دافع لي. أنت بدون عائلتك ما تروم تنجز، في كل خطوة عائلتك تكون معاك. وأنا الحمد لله كان عندي هذا الدعم بداية من الوالد الله يرحمه، وأكبر وأحن قلب علي يعني الوالدة الله يحفظها. يعني رغم مرضها وتعبها كانت تحضر مبارياتي، تحضر لي الفاينل، تحضر لي المباريات المهمة، تقول لي أنا نادية لازم أكون معاك يعني. فشو شعورك أنت تشوف أمك موجودة وتشجعك يعني، وتلبس لك اللون الأصفر، تلبس لك الشال المنتخب، إخواني يحضروني المباريات بعد ويشجعوني دائما يعني. في البدايات كانت صعبة يعني، أنت مثل ما قلت كانوا يقولوا لي صعب كيف تصيرين النادي وشو هالنادي وشو هالبيئة يعني، فهمت؟ فلما وشافوا لا الحين يعني صار عندهم فخر ان اختهم تكون يعني عضو في هذا النادي الكبير. طبعا نادي الوصل صرحه كبير يعني، كل حد يتمنى انه هو ينتمي لهذا النادي، والحمد لله ان انا كان عندي هذا الشرف يعني وهذا الحظ ان انا امثل نادي الوصل مع المجموعه الطيبه هذه يعني. والله الحين يوم اتذكر 18 سنه الحمد لله عندي وايد بطولات. كان في إحصائية أن تقريباً عندي 41 ميدالية ذهبية الحمد لله. عندي 6 ميداليات برونزية و5 فضية، فالحمد لله يعني إنجازات كبيرة. أغلى البطولات عندي كأس الخليج، البطولة الخليجية الأولى في الكويت 2010. كان طعمها يعني غير مميز لأنها كانت أول بطولة لنا نحن كمنتخب، كان أول تشكيل لمنتخب الإمارات. الحلم اللي كنا ننتظره من 2003 تحقق في 2010 بعد جهد، بعد دعم الناس، دعم الاتحاد، دعم الشيخة شمسة، دعم المدربات، الفريق. تحس أن كل هذا توج بأن نحن ندخل البطولة. كنا داخلين البطولة كأول مرة يعني، حتى الفريق ما كان معروف. فلما دخلنا هاي البطولة الحمد لله أنجزنا فوز ورا فوز ورا فوز، حققنا 6 فوز متتالي، والحمد لله فزنا بالبطولة الخليجية. هاي كانت أغلى بطولة عندي، فيها ذكريات كثيرة يعني ما أقدر أعدها صراحة، بس من أغلى البطولات عندي بطولة الخليج الأولى. كان لها أثر كبير في حياتي، ويمكن هذا السبب بعد خلاني أنا أقرر أني أنا أعطي زيادة في اللعبة هذه يعني. والله سر التميز أن نحن عائلة. عمري ما حسيت أن أنا غريبة يعني في المكان هذا.
لما تحس إن الموجودين معك عائلتك بتعطيهم كل شيء، بتضحي بكل شيء عشان هذا الفريق وهذا الاسم يعني. شريان الفريق الشيخة شمسة آل مكتوم أكبر داعم لنا في أبسط الأمور اللي أنت يمكن ما تتخيلها شو هي تقوم بيها. يعني تتأكد أن كل وحدة فينا يعني بخير، كل وحدة فينا ما ينقصها شيء، ما عندها يعني حتى الإصابة إذا أنت انصبت هي بنفسها تتعالج، تشوفك شو عندك هذا تاخذك توديك المستشفى، يعني تهتم بأدق التفاصيل. لما نطلع المنتخبات نفس الشيء، هي تكون معانا وتقعد معانا. يعني الشيخة شمسة دائما يعني ما تحسسك ان هي شيخة، يعني بتواضعها معانا، بحبها لنا. حتى لما مثلا نسافر دائما يحطونها في الفيرست كلاس وهالبزنس، فهي تقول لا ما ابغي يحطوني مع البنات. في الفندق نفس الشيء، تقول ما ابغي جناح ومثلا فندق ثاني مال الوفود، انا ابغي اكون في نفس الفندق اللي فيه اللاعبات. احنا نحس بالدعم الكبير هني، وشوف هاي التفاصيل يعني تأثر فينا، تخلي فينا الإحساس بالفخر والرغبة بالإنجاز. يعني إذا أنت مسؤول، عندك المسؤولين عندك مهتمين، أكيد أنت كلاعب راح تضحي بكل شيء عشان ترفع اسم الدولة أو اسم النادي اللي أنت تكون متواجد فيه. يعني نحن في نادي الوصل من أحد مقومات النجاح عندنا أن مروا علينا اللي هو الإدارة أو إداريات على مستوى عالي وعندهم الكفاءة يعني. فهذا الشيء ساعدنا نحن كلاعبات أن نحن نطلع أحسن ما فينا. يعني اهتمام الإداري في اللاعب مش بس في الملعب، حتى خارج الملعب يركز في وايد أمور. حتى الدراسة كانوا يسألوني عن الدراسة، يشوفون شو النواقص اللي عندنا، شو الأمور اللي نحن نبغيها. يعني أنت طول هالفترة أنت قاعد تتعلم حتى نفسياً كيف تدخل المباراة. مع كل خسارة يقعدون معاك، مع كل فوز يقعدون معاك، تحس أن أنت مدعوم من كل الجهات. الأخت أروى أحمد من الناس اللي تركوا بصمة عندنا في نادي الوصل، وهي كانت من الفوج الأول يعني في تكوين هذا الفريق، يعني كإداري ممتاز في الفريق. وكانت معانا لما حققنا البطولة الأولى في المنتخب، هي كانت إدارية الفريق عندنا. عندنا الأخت ابتسام عبيد حالياً هي الإداري الحالي في الفريق، ما أعطت لنا من وقتها، وحتى مع أنها يعني امرأة ما شاء الله عندها مركز في عملها وأم لأطفال، كانوا حتى أطفالها تجيبهم معنا النادي نلعب معاهم. الحين إن شاء الله بنتها بتلعب كرة طايرة، دائما تقول أنا إن شاء الله راح ألعب كرة طايرة. فإحنا كنا محظوظين صراحة بإداريات على مستوى عالي. يعني ما أنسى الأخت سامية ميرزا اللي هي إدارية فريق الناشئات عندنا في الفريق في نادي الوصل، ما قصرت معانا بأي شيء. يعني حتى على مستوى المنتخب مرينا يعني صراحة بأسامي كبيرة. يعني الله مريم الشحي ما قصرت معانا بأي شيء، هي حاليا هي إدارية المنتخب. ذكرتها يمكن الشيخة هدى القاسمي رحمة الله عليها، من الناس اللي بعد أثروا فينا صراحة. يعني شفت إحنا يعني اللي مروا علينا ناس قامة، فنحن أقل شيء كنا نسويه لهم والاسم اللي نحن حاملينه إن نحن نعطيهم كل ما عندنا. الحمد لله يعني الله هذا كله توفيق من رب العالمين إن نحن نحصل كل هاي البطولات والإنجازات مع الناس هذيل اللي تعبوا معانا. وما أنسى طبعا كابتن يسرية شجيع، مدربة نادي الوصل على مدى سنوات. يعني هي سر الإنجازات هذه في الوصل، لين اليوم تعطي من جهدها من وقتها، مع أن هي ساكنة في منطقة بعيدة لكن تتعنى يومياً يمكن ساعة ولا ساعة ونص طريق عشان بس توصل النادي وتشرف على تدريبنا. يعني فالحمد لله الفريق مثل ما أرجع وأقول صراحة للجميع إن نحن عائلة، إحنا مش فريق، إحنا عائلة. يعني عائلة تعطي كل ما عندها لبعض. فإذا هالشيء موجود أنت راح تنجز حتى بدون ما تخطط لهالشيء، يعني بيكون شيء طبيعي أن أنت تحقق إنجازات هذه. يعني فإن شاء الله ننقل اللي تعلمناه والخبرات اللي اكتسبناها للجيل اللي جاي إن شاء الله اللي تحتنا. يعني إن شاء الله نعطيهم من وقتنا ونكون نفس الإكسبيرينس هذا اللي كان موجود قبل، إحنا نكمله. هذا دوري أنا كنادية إني أستمر في هالشيء وأكمله، واللي تعلمته كله يعني إن شاء الله راح
أعطيه، ما راح أقصر في أي جهد إن إحنا ننقل هالشيء والتجربة هذه للأجيال الجاية إن شاء الله. كان الحلم إن أنا أمثل المنتخب. كنا نحن حتى دخلنا معسكر، في أول معسكر يقام للمنتخب. كنا في المعسكر إحنا مش مصدقين إن إحنا معقولة راح نمثل الإمارات، راح نمثل المنتخب. كان فينا حماس غير طبيعي صراحة. أول مباراة لعبناها كان في الكويت، عزف السلام الوطني. يعني أنا واقفة طبعاً بكل شعور إحنا قاعدين نردد السلام الوطني. تخيل شو شعورنا، يعني أول مرة نمثل الإمارات. ولما شفت يميني طبعاً اللاعبات يرددون السلام الوطني والدموع بعينهم يعني، وصديت على يساري نفس الشيء. فهني أنت تحس بالفخر، وأن أنت خلاص كل حلم أي لاعب أنه يمثل المنتخب. لحظات جميلة جداً. بدينا المباراة حتى داخل الملعب، سبحان الله، يعني أنت وين ما تشوف هني الشعار عند صديقتك، عند زميلك، عند هذا، عند المدرب، عند الشعار هني شعار علم دولة الإمارات. هاي يخليك صراحة تعطي كل ما عندك يعني. فهاي من أجمل اللحظات سبحان الله. يعني كل مباراة لازم أنا عندي هالإحساس يعني. نعم، أنا أكيد عندي خطة أن أنا إن شاء الله أكمل أكيد في المجال الرياضي وفي الكرة الطايرة خاصة كمدرب إن شاء الله. عندي شغف تدريب. كانت عندي تجربة تقريبا موسم في 2015. كان من أحد يعني الأشياء اللي دعمني النادي فيها أن أنا أدرب المراحل السنية. دربت فريق كان 14 سنة بنات. استمتعت وايد بالفترة هذه. كان فترة الصيف يعني تعرف ما في مدارس، فكنت أدربهم هاي الفترة عشان آخذ الخبرة هذه وأبدأ فيها يعني، وأشوف شو المشاكل اللي ممكن، التحديات اللي بتمر علي، عشان تعرف يعني آخذ منها للمستقبل يعني. فكانت عندي تجربة. دربت فريق الناشئات. استمتعت فيه صراحة. ومن هذاك اليوم أنا حطيت إن شاء الله عندي حلم أن أنا إن شاء الله راح أكمل في المجال التدريب إن شاء الله. وعندي طموح إن شاء الله في يوم من الأيام إن شاء الله راح أمثل منتخب الإمارات كمدرب إن شاء الله، كمواطنة إن شاء الله. والله سؤال صعب هذا، ما أقدر أحدد شخص أو شخصين يعني. كل شخص يمكن أنا ذكرته اليوم وإن شاء الله ما أكون نسيت حد يعني. كل شخص ذكرته له جزء في نادية يعني، أثر في شخصية نادية واللاعبة نادية في جزء معين يعني. فأنا أشكرهم جميعا يعني صراحة، من المجموعة الأولى هذه اللي أنا انضميت لها في 2003. تخيل طول هذه السنوات يعني. فلين اليوم يعني ما أقدر أذكر صراحة أسامي. يمكن على بداية الهرم يعني من فوق أشكر الشيخة شمسة المكتوم الداعم الأول، وهي شريان الفريق هذا، واللي يعني مستمرة بعطائها لنا. فأشكر الشيخة شمسة. أشكر نادي الوصل الأصفر الإمبراطور. أشكرهم على كل شيء عطونا، كل شيء وفروا لنا. نحن بناتهم يعني، كانوا يقولون لنا أنتوا بناتنا يا بنات، أنتوا بناتنا، أنتوا الواجهة يعني. فالحمد لله الوصل كيان كبير يعني. أنا لي الفخر أن أنا لعبت في هذا النادي وكنت كابتن الفريق، وإن شاء الله الموجودين راح يكملون المسيرة هذه، ونوعدكم إن شاء الله بالإنجازات جاية إن شاء الله لنادي الوصل. أشكر أمي يعني لو شو أقول ما راح أوفيها حقها. أشكرها من كل قلبي. هي سوري هي الداعم الأول لي. اليوم يمكن أنا طالعة جاية اليوم يعني كل ما أنا رايحة مباراة أو جاية من مباراة تدعي لي. كفاية يعني الدعم هذا النفسي يعني. الله يحفظها ويخليها طول بعمرها. أشكر إخواني وأخواتي. أشكر كل الناس اللي مروا علي.
كل الإداريات اللي مروا علينا، أشكر لاعبات الفريق. يعني أنا كنت بعد محظوظة أن مريت على لاعبات يعني صراحة مشهود لهم بالأخلاق بالطيبة، بالدعم. حتى اللاعبات اللي كانوا يجون من خارج اللي هم المحترفات استفدنا منهم وايد. احنا يعني كنت أحس أنهم خواتي، مش لاعبات فريق وخلاص زميلات في الفريق وخلاص، لا، كنا خوات صراحة. كل شخص مر علي كلاعبة يعني أشكر كل وحدة فيهم. يعني طبعا ما راح أذكر أسامي لأنه ما شاء الله العدد كبير. أشكر اتحاد الإمارات لكرة الطائرة، ما قصروا معانا بأي شيء. أشكرهم على البادرة اللي سووها لي في آخر مباراة لعبتها في الدوري، تم تكريمي بحضور سعادة يوسف الملا. أشكره يعني شخصياً صراحة على كل جهوده اللي قدمها للمنتخب، منتخب السيدات، للأندية. يعني في ظل الظروف الصعبة هذه السنة، تعرف الجائحة، لكن الاتحاد أصر إن نحن إنه يقيم الدوري ونلعب. يعني كان عندنا كنا ننتظر متى يبتدي الدوري، تعرف بعد سنة يعني حجر وإصابات وهالأمور. الحمد لله بعد سنة يعني دخلنا الدوري. صح إنه كان في صدق تحديات، كان في غيابات أحياناً، المدربة أحياناً مش موجودة طبعاً لظروف الإصابات يعني والجائحة، لكن الحمد لله طلعنا من الموسم. وأنا سعيدة جداً بجميع الإنجازات اللي أنا يعني حققتها. وأشكركم أنتم اليوم. شكري للجميع، يعني جميع الناس اللي أثروا في نادي علي وكان لهم دور في نجاحاتي يعني.